السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم في قناة ومدونة الركابي. موضوع الحلقة طريقة تحميل وتثبيت برنامج بلوستاك مشغل تطبيقات أندرويد في آخر إصداراته يدعم اللغة العربية، لأن الإصدارات السابقة كانت تواجهنا مشكلة اللغة العربية، يعني من تريد تراسل في الفيسبوك أو الفايبر ما تقدر تغير اللغة من الإنجليزي إلى العربي. شركة بلوستاك صلحت المشكلة ونزلت آخر إصداراتها يدعم اللغة العربية. نبدأ الشرح. أول خطوة ندخل رابط المدونة موجود أسفل الفيديو. ندخل المدونة، صور من داخل التطبيق، معلومات الجديد في آخر الإصدارات، مميزات البرنامج. هسه نبدي نحمل البرنامج. البرنامج موجود من الموقع الرسمي أو من موقع ميديا فاير. للتحميل من الموقع الرسمي نضغط download وننتظر 5 ثواني، بعدها نضغط skip ad أو تخطي الإعلانات. تخطي الإعلانات. فتح الموقع الرسمي للبرنامج. نضغط تحميل بلوستاك أو download بلوستاك 2. تحميل بلوستاك. البرنامج أنا محمله سابقا فما يحتاج حمله. هذه طريقة تحميل من الموقع الرسمي. طريقة التحميل من موقع ميديا فاير، نضغط download أو ننتظر 5 ثواني، بعدها نضغط skip ad أو تخطي الإعلانات. تخطي الإعلانات. ننتظر فتح موقع ميديا فاير. فتح موقع ميديا فاير. نخلي علامة صح بهذا المربع، أنا لست برنامج روبوت، حتى يوجهنا لطريقة التحميل. ونختار 3 صور متشابهة، صور السيارات مثلا. تحقق، يأذن التحميل. هذه طريقة التحميل من موقع ميديا فاير. نضغط download، راح يبدأ تحميل البرنامج. بعد انتهاء التحميل راح يظهر البرنامج عندنا بهذا الشكل. نبدأ بفتح البرنامج وتنصيبه. ننتظر فتح البرنامج. بعد فتح البرنامج نبدأ بطريقة التنصيب. نضغط على next. هنا تختار مجلد حفظ البرنامج وتنصيبه. بعدها نضغط next. لأن المربعين تترك علامة الصح. نضغط next. راح يبدأ طريقة تنصيب البرنامج. نرجع لكم بعد انتهاء التنصيب. رجعنا لكم بعد انتهاء تنصيب البرنامج. نضغط على finish. بعد ما انتهينا من التنصيب هسه نجي نفتح البرنامج. نفتح برنامج BlueStack داعم اللغة العربية. نضغط على أندرويد، ننتظر قليلا. ننتظر فتح التطبيقات. فتح البرنامج. هسه نجرب كتابة اللغة العربية. نضغط على بحث. هذه اللغة إنجليزية، نغير اللغة للعربي. لحد الآن هسه نروح نضبط الإعدادات، إعدادات التطبيق. نفتح الإعدادات، ندخل على اللغة والإدخال. الافتراضية، ندخل على الافتراضية. هاي التشغيل نضغط عليها إيقاف. هسه نروح نفتح بحث. تم تشغيل البرنامج بنجاح. لا تنسوا الاشتراك في القناة وعمل لايك ومشاركة الفيديو. تقبلوا تحياتي الركابي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.